أهلا بكم جولة جديدة عبر الصحف الصادرة ليوم الأربعاء 13 غشت من قناة آيفوكس. نتائج أشغال المجلس الأعلى للقضاء تسيطر على العناوين. صحيفة الناس كتبت على صدر صفحتها الأولى: غضبة وسط القضاة، والهيني يستقيل ويقول للرميد الله ياخذ فيك الحق. على جريدة العلم: القاضي الهيني يعلن استقالته احتجاجا على هيمنة وزير العدل وخوصصته للقضاء الإداري. على جريدة التجديد: المجلس الأعلى يؤدب 14 قاضيا بسبب مخالفات مهنية وسلوكية. أما المساء فكتبت: قرارات المجلس الأعلى للقضاء تثير غضب بعضهم والهيني يستقيل. عن نفس الموضوع كتبت يومية الأخبار: المجلس الأعلى يعاقب 14 قاضيا والرميد يصرف 30 مليونا لتكييف هواء الوزارة. في تفاصيل الخبر مفاجأة غير سارة، تلك التي كشفت عنها نتائج أشغال دورة مايو 2014 للمجلس الأعلى للقضاء. ويتعلق الأمر بعقوبات وصفت بالقاسية في حق 14 قاضيا توزعت بين العزل والإحالة على التقاعد التلقائي، الإقصاء المؤقت، الإنذار والتوبيخ. وهي عقوبات كان القاضي الهيني أحد المتابعين أول المحتجين ضدها بتقديم استقالته من القضاء. على الأخبار نطالع أيضا: انفلات لبؤتين من سيرك بالصعيدية يزرع الرعب وسط السكان. الخبر عن لبؤة متدربة على اللعب نجحت في فتح قفل باب القفص قبل أن تقع في قبضة عمال السيرك إثر محاولة لاقتحام أحد المنازل. على صفحة المساء تقرير خاص عن أردوغان العثماني بائع البطيخ الذي يرفض حكم أتاتورك. طموح الرئيس المنتخب حديثا لا يتوقف عند إزاحة منافسيه الأحياء، إنما يجسر على سرب رموز تركيا الأموات حضورهم الرمزي في أذهان وعقول الأتراك. بن كيران يرسم التوجهات العامة لمشروع قانون المالية لسنة 2015. خبر على الصفحة الأولى ليومية التجديد يتحدث عن المشروع الجديد الذي يهدف إلى المساهمة في تفعيل إصلاحات وبرامج ذات أولوية. على يومية العلم: الحكومة تتفرج على ضحايا السياحة الجنسية من الأطفال المغاربة. الخبر عن تقرير منظمة دولية تعنى بقضايا الأطفال ضحايا الاستغلال الجنسي. تقرير صنف المغرب ضمن قائمة 23 دولة عبر العالم يقصدها السياح الأجانب لمآرب جنسية مع الأطفال. في أخبار أسود الأطلس وفي ختام جولتنا لهذا اليوم: الخارجية تتوسط لجامعة الكرة في تأشيرة الزاكي. خبر تحدثت من خلاله صحيفة الناس عن وساطة الخارجية المغربية لدى نظيرتها الإنجليزية لإعانة مدرب الأسود على الظفر بتأشيرة إنجلترا بعدما تعذر عليه الأمر بسبب المساطر الإدارية المشددة. وسيخصص بدر الزاكي رحلته حسب صحيفة الناس لملاقاة بعض المحترفين المغاربة بالدوري الإنجليزي الممتاز.